مشاو فيها بجوجات، قفروها بجوجات. اش هادشي درتو تاني؟ هادشي زاد على حدو وما بقاش عدو الحباسات. المخزن من كيخصو يتدخل، كيخصو يتدخل، حينتاش هاد الجوجات راهم زادوا الطين بله. واش غنقول لكم اش داروا؟ تشوفوا قفروها بمعنى الكلمة. راه بالسيف ما يوقع هداك الشيء اخواتاتي، راه حيت الحيط على الحيط وزنقه وحده هادوك كيخرجوا الاخرين كيخرجوا كيشوفوا في بعضياتهم. واخا العروسة من لهيه والعدوزه من هنا، ولكن ملي كيخرجوا راه كيطلعوا على بعضياتهم، بحال مثلا اللي غادا العين ولا شحال من مرة كنا كنشوفوا خديجة دايزه شاداها الكاميرا بحمارها. المهم هاد الشيء زاد على حده، حيت راه اش غنقول لكم، راه غادا تقدر تطيح صافي، غادا توقع شي حاجة اللي خايبة، حيت هذيك العروسة زايدة ليها فيه اختها وامها، العائلة ديالها ما رادعنهاش، والعريس اللي هو بالله بالله والله الا بالله بالله هذاك ما على بالوش، مرفوع عليه القلم، كدير به النابته فيديو بحشيه الهضرة لعائلته وهو ما عايقش. وقال لكم انا ما كنعرفش كاع حشيه الهضرة وما كنعرفش انا كاع، ولا عرفناك ما عارفش، مرفوع عليك القلم، عارفين. ولكن وهي عارفه راسها اش كدير النابته، كتضربك فيديو شاده عليك الكاميرا وكتصور بك فيديو على ظهر داركم وانت ما على بالكش. وسيري يا بالله، الله قالت لي الله عمرك ما تخص، وبغيت لك وبغيت لك. من طبيعة الحال غيتهلا في الدريه، الدريه راه باقا صغيرة. قالت لي شرا لي بيموياتو، وقال لي وداها بنته ما مشاتش المدرسة مريضه وهي داها المدرسة. واش غيدير لك؟ بحال فيش خلا مولاك العلقة، اش غيدير لك؟ ما عنده ما غيدير لك. يقدر هو يقول لا. ايوا ما علينا، نرجع الفيديو ديالي. لك هذيك زايد الله في عائلتها، مازال ناديه نقولوا امها كتقول لها هسختها الرضا وتتردها بنيتي، هسختها الرضا وتتردها بنيتي. كذلك خديجة كتقول لها ما تجاوبيش، على كان شي عنوان راه كتكتبو ناديه. انا راه قلت لكم ما نجي من حتى واحد، واللي طاح في المقله كيتقلى، سمعتوني؟ اللي طاح في المقله كيتقلى. ايوا يا خواتاتي البنات، بغيت نسولكم الكحبه اش كيديروا ليها؟ الكحبه اش كيديروا ليها من غير لا شريتي السيرو داكشي ما بغاتش تحيد. ايوا يا خواتاتي، داروا اللي خاصو يدار وقسموها بالصلاة على النبي. هذيك هزت شطيطها ومشات للمدينة، وإلا رداو التلفازه وداو القصريه وداو الكوكوط وداو وداو وداو، ما خلاوش حاجة. وهذيك راكم شفتوها بلا ما نعاود لكم عليها، مشات بركت حدا امها في ال live وساروا الشاليليه بابا، عطي الفلانه تحية وعطي الفلانه اغنية، الخبار في ريوسكم. هذوك فلانات وفرتلانات اللي كينتقدوا زعما بنات امي يامنه، ما علينا. ايوا خواتاتي، هنا فين كاينه الخلة فين غندوي. قال لك واش ناديه داروا، واش امي يامنه دارت تنازل لولدها والعروسه ديالها، وناديه جرات عليها مرت خوها وخوها طجتها، ماشي طجتها جرات عليها. هنا غنجاوبك اختي الحبيبة اللي خليتي لي السؤال، ما يمكنش ليا نشوف شي سؤال في شي commentaire وندير راسي ما شفتوش. انا غنجاوبك اختي الحبيبة الا وراني ما شفتش، راني ما غاداش ندير لك قليب وما غاداش نجاوبك. شفتو اختي الحبيبة ضروري ومؤكد. علاش انت داخله عندي وكاتبه لي commentaire مسولاني وكتفرجي فيا وانا نتجاهلك؟ حشومه. علاش شفتوني ما جاوبتش ولا ما درتش شي commentaire؟ قسما بالله على ما شفتوش، كنقسم لكم فمي بالله. عرفتوا علاش؟ بعض المرات ولدي كيكون شاد التليفون وكيجي شي commentaire وكيدير ليها بصبعو كيدوزو، انا ما كنبقاش ندخل بعض المرات الكومونتيرات، مني كندير شي فيديو اخر صافي هذاك الفيديو الاخر كيهبط، كاين اللي كيسحبني انا ما كنبغيش نجاوب على الكومونتيرات. علاش اختي الحبيبة تتفرجي فيا وانا ما نجاوبكش؟ هذا راه لا يعقل، هذا راه ما كايناش. ايوا يا خواتاتي، امي يامنه واش دارت لهم التنازل وهي وناديه. ناديه راه قالت لكم داك النهار ينوض باها من القبر، استغفرت الله العظيم من هاد الكلمه، هي اللي قالتها ماشي انا. قالت لك ينوض بيي من القبر ويقول لي سمحي، ما نسمحش. امي يامنه راه باغا تسمح، حيت انا كل واحد نعطيكم عليه اشنو كاين. امي يامنه حيت كيبقى ولدها، امي يامنه كيبقى ولدها. ناديه راكم شفتوا دوك السطوريات اللي كاينين في اليوتيوب، دوك القصار، يا معايراني بالخانزه وجه الراجل، راك شفتوا داك الاغنية ديال ديك العونيه، وشفتوا ديال مهم ديال محطوطة حكاكه. انا ما كاينلاش غادي نبقى نوضح وانتم كتشوفوا كلشي على عينيكم. ناديه قالت لكم انا هربت من دار الوراثة، حيت ناديه ما كاينش. انا غنجاوبك اختي، هو هذا الجواب. ناديه الريريها والشوار شوارها والنايضه بيها والباركه بيها. شتي ناديه تهز امها دابا وتقول ليها زيدي دابا كلشي ديري لي عليه وكالة ولا تكتبيه ليا انا نخلص الكتبة، حيت الكتبة كتكون شوية غالية، انا نخلص الكتبة وخرجي من باب واسع. والله لا قالت لها امي يامنه شي حاجة، كنقولها لكم بالفور يا الشيفور. امي يامنه تكتب ناديه كلشي، وناديه ما غتضيع حتى واحد، غير ضد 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 فيها، باش ناديه غتنوض تجري عليها مرت خوها ولا خوها باش من موجب شرع. mais ما كانش يجريو عليها. نقول لكم اختي كيفاش جرات عليها، قولي طجوها، هربوها حيت مسكينه كتوحم، حامله وكتوحم، والحمل ديالها مهدد في المشاكل، باغين يطيحوا لها بنادم. علاش ناديه من حست بالجنب ديالها كيحرقها، مشات اختي الحبيبة عند الطبيبة ديالها، دارت دوزات، قالت لها الطبيبة اشنو كاين، دازت خلفه مع الطريق في الدار اللي في المدينة، وقالت الراجل ها سير جيبهم. الساعة هو جابهم هذاك الراجل اللي ودوارهم ابراهيم اللي عندو triporteur، علاش من triporteur، اللي عندو الطوموبيل البيكو، حيت جايبين شله ديال المواعين، جايبه القصريه، الكوكوط بلوبيتها، الكوكوط بحريرتها، وشحال هذاك الطوموبيل حمراء صغيرة ما غاتهزش هادشي كامل. حين راجل ناديه مني مشى هذاك المشية قلت لكم العروبية، حيت راجل ناديه مني مشى داك المشية لفرنسا فاش كانت تشد منعيشه، علاه غيتشد منعيشه، دا الطوموبيل ما جابهاش، واش جا في الباطو ولا جا في الطيارة، مهم ما جابش الطوموبيل، حيت راجل ناديه دابا كيركب في طوموبيل ناديه، حاليا كيركب في طوموبيل ناديه، الا جابها ومخليها في شي قنت اخر العلم لله. مهم هذيك الطوموبيل الصغيرة ما غتهش لهم داك الرحيل كامل. ناديه بغات تعطي الراحة لراسها، باقي ما خلقش اللي غيجري عليها من دار بويها، وباقي ما خلقش اللي غيجري عليها من دارهم. هادشي اللي كاين اخواتاتي. جمعه مباركة واللايكات اخواتاتي.